دجلة. غيروا اسمك يا بلادي من عراق لعزرائيل، قبل كنا بعبوة نموت هسه نموت بالبرميل. قالوا ائتلاف داعش عندنا الحكومة محروجة، لكن كيف يخبوا العار قاموا يقصفوا بالفلوجة. انا اتبرى من الهوية، هذه بلادي وطالع برا، كيف افتخر بالعراق والبرميل منه تبرى؟ كيف ادعيك بالعراق اذا ناسك جوا تراب؟ لو داعش كانوا قوة ما خطف في سرداب. هذا الغلط مو حكومة، هذا الغلط كله منا. العراق كان شعنا فرقونا شيعة سنة. لا تتأملوا بالتغيير اذا الرئيس عندنا لاطش، من شهر الواحد قال راح نقضي على داعش، من شهر الواحد نسمع والاف منا تموت. يا عراق شيعوك جفنوك في تابوت. انا ضد اللي دا يصير يا عراق، ايش بيك اصحى؟ كلامي حكي عام يعني ما دا احكي فصحى ولا عادي ما يهمك، ابقى في سبات. شرفنا قبل عاش بس للاسف هسه مات، والنتائج هسه جايه، كل واحد مالي كاسه على ابو داعش لابو اللي يفرغ من السياسه. يعني متى كنا نصحى؟ يعني متى نكون ضدهم؟ شعبي طالب بالتغيير واحنا ننتخب نفسهم. ضميرك ما يهزك من تموت مو جهالها، تلقوا داعش بالصحراء عوف الفلوجة بحالها. يمكن تلقوا بيها ارهاب لكن تلقوا ابرياء، فيها دم مي جاري صارت بحر من دماء. يلا كنا بصوت واحد خلي الوحدة ما تنوصف، كنا خلي نصيح يلا احنا كنا ضد القصف. كافي الشمس عندنا تغيب خلي نرجعها ويظلها، الله ما يغير وضعنا الا نتغير قبلها. الشرح كلش سهل عن طريق اضافه، رابط الاضافه تحت الفيديو راح اخليكم اياها، فقط تحطوها اضافه. راح نضيف هذه الاضافه الى متصفح جوجل كروم. راح تنزل عندنا الاضافه هنا، ورا ما تنزل هذه الاضافه انضافت هسه حاليا عندنا. فقط نجي لل group، فقط تثبت الاضافه، تثبت عندك بس تضغط عليها، راح واحده يضيف الاعضاء وزيادتهم اصدقائك لل group. like واشتراك للفيديو، وهذا خاص انه اريدكم تضيفون اصدقائكم للفيديو، العفو، لل group الخاص بنا. واشكركم شكرا جزيلا، استودعكم.